السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنظم مجموعة مغاربة فنلندا الفيسبوكية أصدقاء الأطلس حملتها الثالثة تحت عنوان رمضان تضامن. تقبل الله منا ومنكم لسائر الأعمال إن شاء الله في جنة الفردوس إن شاء الله. سي حسن، بغيناك تشرح لنا ماذا تحتوي عليه العلبة الكرتونية. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، استطعنا باش ندخلوا السرور لواحد 20 عائلة. استطعنا باش يكون عندنا 20 كرتونة، كل كرتونة عندنا فيها 10 ديال العلب من السردين اللي منوعين شوية. عندنا جوج كوال ديال السكر، عندنا confiture، عندنا الزبدة، paquet ال fromage، شامبون كبير، 2 كيلو ديال الكسكسو، عندنا اتاي ديال الكبش، عندنا خميره ديال العجينه، عندنا زيت العود، جافيل، زيت ليسيور، عندنا الصابون ديال الدوش، عندنا الصابون ديال التصبين، عندنا القهوه، عندنا التيد، عندنا ها 2 كيلو ديال الشعريه، عندنا 2 كيلو ديال الحمص، عندنا 2 كيلو ديال الروز، عندنا 2 كيلو ديال الفول، و2 كيلو ديال الهربل، و2 كيلو ديال العدس هما، و2 كيلو ديال اللوبيا. وكل كرتونة كتمشي مع بلاطو د البيض اللي فيه 30 بيضه، كيمشي مع 10 كيلو ديال الدقيق ديال القمح و10 كيلو ديال الفينو ديال سميتو، كتمشي مع paquet ديال الحليب ومصدر فيها ستة ديال البيضات، كيمشي معاها، اسمح لي، كيمشي معاها paquet ديال التمر، التمر النوع الممتاز. هاد العلبة كتحتوي على 2 كيلو. نسأل الله عز وجل يقبل الجميع وشكرا.